في منتصف القرن الماضي واحد الفرقه استطلاعيه استراليه مشات لواحد الجزيره شمال القاره ديالهم، الجزيره اللي سميتها غينيا الجديده وبالضبط في بابوا نيو غيني. وتما تفاجئوا جوج ديال المرات. المره الاولى ملي لقاو قبائل عايشين تما حياه بدائيه بزاف، والمفاجاه الثانيه هو ان قبيله فوراي منتشر عندهم واحد المرض غريب، مرض اللي كيسميوه كورو، ماشي كورو اللي دوينا عليه المره اللي فاتت. هاد المرض كان كيصيب غير العيالات والدراري الصغار، بحيث كيولي فيهم بوتفتاف، كيولي يمشيو عوجين، ما كتبقاش تخرج لهم الهضره، كتولي عندهم تقلبات مزاجيه لدرجه كتشدهم نوبات هستيريه ديال الضحك. في الاخير كيوليو غير روح محصوره في الجسد اللي ما يقدر يدير حتى شي حركه، ومن مور اشهر قليله على اولى الاعراض الشخص مع الاسف كيموت. الخطير في هذا المرض هو انه عنده فتره حضانه طويله اللي كتراوح ما بين 10 حتى ل 50 سنه، ما عندوش علاج، ونسبه الفتك هي 100%. وبسبب كثره الوفيات العدد ديال العيالات في القبيله ولا غادي وكينقص لدرجه انه وصلت نسبه العيالات لوحده مقابل كل 3 رجاله. في البدايه العلماء شكوا في ان المرض يقدر يكون وراثي، لكن البحث في شجره العائله ديال المصابين نفى تماما هذه الفرضيه، بالخصوص ان المرض محصور غير ما بين العيالات والاطفال. علاش الرجاله ما كيشدش فيهم هذا المرض؟ من مور البحث في هذا السؤال لقاو انه مرض في الدماغ بسبب شعائر الدفن ديال قبيله فوراي. ملي كيموت لهم شي حد العائله ديالو كتفكر انه الا دفنوه غادي يتعفن وياكلوا الدود، ولا حرقوه غادي يولي رماد، والحالات بزوج هما مهينين للمرحوم. دونك باش يكبروا به والروح ديالو تعيش بسلام العائله ديالو كتاكلو في ظاهره اللي كتسمى بالاندوكانيباليزم. المهم هادشي اللي غادي نقولوا دابا راه كيعيف، نقزو ولا شوف اش دير ليه. في مراسم الجنازه ديال الميت في قبيله فوراي المراه هي اللي كتكلف بعمليه التقطيع، وهي اللي مسموح لها تاكل اكبر كميه ديال اللحم، بسبب اعتقادهم ان المراه تقدر تستوعب الطاقه ديال الميت، يمكن حيت العيالات كيحملوا روح في كرشهم لمده 9 اشهر. داكشي علاش كاين هذا الاعتقاد. وخلال هذه العمليه كامله يرجع حداهم شي دري صغير ولا بد كيذوقوه، ولكن غير كيكبر شويه كيمنع عليه الاب ديالو رجال القبيله انه ياكل من اللحم، حيت كيضعف من القدره ديال الراجل على انه يصيد ويتحارب. هادشي علاش الرجاله كياكلوا غير عضلات الميت، حيت كيحتاجوا للطاقه ديالهم في بحال هاد المهام. اما العيالات والدراري الصغار اللي مازال ما حقش عليهم الصيد فراه كياكلوا لحم الميت عادي، وبالخصوص المخ. غير كان المخ ديال الميت هو اللي فيه العامل المعدي او لاجون انفيكسيو ديال المرض، فحال مثلا الفيروسات الميكروبات والطفيليات هما عوامل معديه، الا انه حتى واحد من هاد الثلاثه ما كيسبب كورو من غير النوع الرابع واللي هو البريونات، اكتشاف اللي غادي يوصل جوج ديال الناس اللي فوز كل واحد منهم بجائزه نوبل للطب. البريونات هما بروتينات، وفي حال كاع البروتينات اللي كنعرفوا فهي مهمه حيت كتقوم بكاع الوظائف ديال الجسم، وبطبيعه الحال ما كتشكل عليه حتى شي خطر. الا انه الفرق الحاسم في هاد الجوج هو ان البريونات ما كتطواش على الشكل ثلاثي الابعاد اللي المفروض تكون عليه. كيف ما كنعرفوا البروتينات هما سلاسل ديال الاحماض الامينيه، غير كان باش دير خدمتها هاد التسلسل بوحدو ماشي كافي، ولكن خاصها تطوى باش تاخذ واحد الشكل محدد ليها. اي تغير في الشكل ثلاثي الابعاد كيرجع هاد البروتينات مسببه الامراض، وهذا الشيء اللي كيوقع للبروتين BRPC اللي يقدر يتطوى على الشكل الخاطئ بواحد الشكل فجائي، يعني بدون عدوى او وراثه، غير بسبب طفره في الجين PRNP اللي كيشفروا. هذا البروتين في شكله الطبيعي هو مهم بزاف، حيت كيكون مسؤول على الادراك والنوم. داكشي علاش ملي كيتطوعوج يقدر يشكل بزاف ديال الامراض المميته، بحال مثلا مرض الارق الوراثي المميت اللي هو واحد المرض اللي نادر بزاف. الشخص المصاب كيبدا بشويه بشويه ما ينعش، كيولي فيه خوف مرضي، كيبدا يشوف هلوسات، وكيبقى يضعف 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 حتى كيوصل في الاخير لفقدان الذاكره، الادراك والقدره على النوم بمره، في الاخير كيموت. كيتعتقد ان اولى الحالات ديال المرض كورو في قبيله فوراي بدات في اواخر العشرينات وبدايه الثلاثينات، من مور ماشي حد من تما طرات عنده طفره في الجيل اللي دوينا عليه دابا، ومات بسبب وحده من الامراض البريونيه اللي كيتسمى مرض كريتسفيلد جاكوب. وعائلته القريبه كلاتو من تما بدا المرض كينتشر. بسبب الاهميه ديال هذا البروتين فراه ما كيكونش غير عند البشر فقط، ولكن حتى عند الثدييات الاخرى. هادشي علاش يقدر ايضا يتعدى الشخص الا كل اللحم ديال الماشيه اللي فيها هذا البريون. وهاد النقطه كتفكرنا في واحد المرض اللي سمعنا عليه بزاف اواخر التسعينات وبدايه ال2000، مرض جنون البقر. هذا المرض اللي بان لي اول مره في منتصف الثمانينات وانتشر بزاف في الانجليز في التسعينات، وكان شكل اولا فاريون جديد ديال مرض كريتسفيلد جاكوب. الفلاح الانجليز في ذاك الوقت كانوا كيوكلوا للبقر العلف ديال اللحم، هذا العلف اللي كان كيتصيب من البقايا ديال المواشي اللي كتجي من البطوارات، فين كيشدوها وكيطحنوها وكيعطوها للبقر اللي مازال حيين. العلماء كيعتقدوا ان البقر كانوا كياكلوا البقايا ديال الغنم اللي مريضه بواحد المرض اللي كيتسمى مرض الحكاك او الراعوش، واللي حتى هو مرض بريوني. اللي خاصك تعرف هو ان هاد البريونات ماشي كائن حي، ما عندها لا DNA ولا RNA، وما كتقضيش معها الحراره العاديه، الاشاعات او طرق التعقيم اللي يقدر يديرها الشخص العادي. داكشي علاش اون فوا كتدخل الذات كتمشي للدماغ، ولكن ما كتكاثرش، كدير واحد البلان عجيب بزاف، كتمشي عند البروتينات اللي مقاده وداخله سوق راسها
وكتحولها لشكل خاطئ، وبشويه بشويه هاد البريونات كتجمع مع بعضياتها وكتقتل الخلايا العصبيه ديال الدماغ والجهاز العصبي. هكا المصاب بالخف كيبداو يبانوا عليه الاعراض اللي قلت قبيله، وما كيجي فين يدور عليه العام حتى كيموت. ملي كتشوف المخ ديالو في المجهر كتلقاه شبعان تقابي بحال البونجا. وهكا كيفاش تسمى هاد النوع ديال الامراض باعتلالات الدماغ الاسفنجيه. دابا نرجعوا لقبيله فوراي. في اواخر الخمسينات الحاله ديال سكان هاد القبيله خلات استراليا تمنع عليهم هاد النوع من الطقوس، ومن تما ما بقاوش كيبانوا حالات جديده ديال المرض. لكن بسبب فتره الحضانه الطويله بقاو الناس اللي فات لهم تعداو قبل قرار المنع كيموتوا. اما الحالات ديال جنون البقر فراه دابا تكاد تكون منعدمه من مور المنع التام ديال داك النوع ديال العلف ومحاصره المرض بقات لكاع المواشي المريضه. ولكن هادشي كيطرح واحد السؤال مهم، في ظل كاع هاد الامراض دي من الاصل الحيواني، واش مازال ما بغيناش نتعلموا الدرس؟ واش ماشي هذا هو الوقت باش نعطيو فرصه لنظام غذائي نباتي، او على الاقل نقص شويه من استهلاك اللحوم؟ ربما هذا السؤال غادي نجاوبوا عليه في الحلقات الجايه.